السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنخدم معكم واحد الضريس كيتخدم بالعقيق كله. غنحتاج هنايا العقيق، هنايا عندي ديال العبار هكا نمره صغيرة. غنخدم جوج الوان، هذا اللون الثاني غنجمع هاد الخدمة هادي بالخيط العادي ديال الخياطة والنمره 6. غنبدا غنثبت الخيط غنركب اول عقيقة، كنهبطها، كناخذ العبار ديالها، كنزيد وحده اخرى، هاد البداية هادي كنركب جوج عقيقات وكندخل الخيط من التحت، كنرجع في اخر عقيقة كنركب وحده اخرى الثالثة، كندخل الخيط في الثوب، كنرجع في العقيقة، نركب الرابعة، كنرجع فيها مرة اخرى ضروري. هنايا غنركب اللون الثاني اللي غنخدم به، ولكن غنركب فيه عقيقة وحده حيت الخدمة غتجي ديالو من الفوق. كندخل الخيط في الثوب، كنرجع فيها، غنعاود نركب 4 ديال العقيقات باللون الاول، كندخل الخيط في الثوب بلا غرزه بلا والو، كندخل عادي، العقيقة الرابعة، ندير اللون الثاني، نركب فيه عقيقة واحدة و4 العقيقات من اللون الاول حتى كنخدمو الكم كامل الدورة ديالو بهذه الطريقة هذه. هكا كنخدم واحد المسافة، انا خدمت مسافة قصيرة، نتوما غتكملوا لكم حتى الاخر. كنرجع في العقيقة الاخرانية باش نخدم الصف الثاني اللي كيجي من الفوق. هذا الخيط هذا اللي كيجي الفوق هو فاش كندخل وكنخرج من نفس العقيقة بنفس الطريقة. في التحت كنخدم 4، من الفوق كنخدم 3، وغادا وكنقص. هما 4 والفوق كنخدم 3، والخيط اللي كيجي الفوق ديال هاد الصف اللي تحت هو فاش كندخل وكنخرج من العقيقة. هنايا غنخدم باللون الثاني، هنا خدمت بوحده، دابا غنركب جوج. قلت لها نركب جوج من الفوق. هما جوج. دابا غنخدم هنايا 3 ديال العقيقات من الفوق بهذه الطريقة. ضروري من الحساب نبقاو نحسبوا في كل مرحلة باش ما نساو حتى عقيقة وتجينا الخدمة متقونه. هنايا خدمت 3. دابا انا نخدم عاوتاني باللون الثاني 2. غنبقى مستمرة بهذه الطريقة هذه. هنا كنخدم 3 3 وفي اللون الثاني كنخدم 2. كنجي الاخر هنايا كنرجع في العقيقة الاخرانية وكنخدم الصف الثالث اللي غيجي من الفوق اللي كنخدم فيه 2 عقيقات من الفوق. غدا وكنقص في هذا اللون وفي اللون الذهبي كنزيد. هنايا غنخدم 3. خدمة زوينة كتخدم بلا غرز بلا والو وبخيط عادي، ما يحتاج لا بريم لا حتى شي حاجة. غنقص عاوتاني في هذا اللون هذا نركب فيه 2. هاد اللون غنركب فيه 3. وكندخل في الخيط اللي كيجي لتحت من العقيقة. هاهي دابا العقيقة ركبتها، ها هو الخيط اللي غيجي تحت منها هو فاش كنشد وكنرجع في العقيقة. غنخدم هنايا هادشي اللي بقى وغنجي للصف الرابع. بعد ما رجعت في العقيقة الاخرانية دابا غنقص هنايا في هذا اللون هذا، غنركب وحده هكا كنكون كملت المثلث ديالي. هنايا في هذا اللون هذا غنخدم فيه 4 هكا كيجي مثلث مقلوب. نركب 4 ديال العقيقات. ملي درتها غرزه غندير غير شده وحده في الخيط بحال هكا، نركب الرابعة. هكا كنكون كملت هاد المثلث هذا، وغنبدا هاد الاخراني حتى هو غنكملو بغرزه واحدة. غنبقى مستمرة هكا بهاد الطريقة هادي تيجي على هاد الشكل هذا. نتمنى يكون واضح.